Surah Al-Salamun. Hmm, kita masih lagi bincang uh, hadis di bawah bab zakat sebahagian daripada iman. Az-zakatu minal iman. Ada ha, di bawah Uh, bab itu bab ke-34 pada muka surat 41 baru ni baru start sikit bau <coughs> dan bau ni kita ah uh, tak ada habis eh ya? baru sikitlah ya? jadi kita baca semula lah <coughs> hadisnya untuk uh, dapat berkat وبه قال حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك بن انس عن عمه ابي سهيل بن مالك عن ابيه انه سمع طلحه بن عبيد الله يقول جاء رجل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم من اهل نجد ثائر الراس يسمع دوي صوته ولا يفقه ما يقول حتى دنا فاذا هو يسال عن الاسلام فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خمس صلوات في اليوم والليله. فقال هل علي غيرها؟ قال لا الا ان تطوع. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وصيام رمضان. قال هل علي غيره؟ قال لا الا ان تطوع. قال وذكر له رسول الله صلى الله عليه وسلم الزكاة. قال هل علي غيرها؟ قال لا الا ان تطوع. قال فادبر الرجل وهو يقول: والله لا ازيد على هذا ولا انقص. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: افلح ان صدق.